المتابعين يقولوا لي ليش بطلت عبوري؟ طبعا هذا جبنا لكم كاظم. شباب، عبوري ما يشتغل فبطلنا يا اخوان. هذا كاظم، شو تقولون، نرجع عبوري لو لا يا شباب؟ شوف التصفيط باع مال كاظم. عمي انت كاظم كارثه، شاغول مو طبيعي يا اخوان. كاظم بيا صف؟ قل لهم، قل لهم، خليهم. خامس. بيا صف؟ خامس. شاطر لو لا؟ الله عليك. ايه. والله. مرتاح بالشغل؟ ايه. لا لا، صدق. والله. شو تقول، نجيب عبور ولا يولي؟ يولي. هلا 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 هلا. راويهم راويهم الاكباس الهندرين واكباس يا اكثر كبس يحبونه البوشار. والله خلينا نشوفهم يا اكثر كبس يحبونه. هذا كبس، هذا كبس سامي منصور. طبعا لقينا اربع حروف، بعد لنا حرف واحد، حرف الصاد، ونربح. اذا لقينا حرف الصاد نربح. طيب، راويهم كبس هندرين، هندرين، هذا هندرين. اي، راويهم كبس هندرين، وهذا كبس هندرين شباب، باعوا له هذا هندرين.